بدأ فيلمنا بالموزة دي في 2004 اللي كانت شغالة في اليابان ورجعت لجوزها وبنتها اللي في أمريكا. بس لما كانت في اليابان كانت بتحصل معاها حاجات غريبة شوية. بعدها في 2006 في أمريكا، يعني بعدها بسنتين، المحققة مولو دون اللي جوزها مات بسرطان من 3 شهور انتقلت في ولاية جديدة عشان تبدأ حياة جديدة هي وابنها. في أول يوم ليها في الشغل اتعرفت على زميلها ده اللي أنا معرفش اسمه ايه بصراحة عشان محورش. المهم هي وزميلها جالهم إن في حادثة حصلت في الغابة وإنهم لازم يروحوا يشوفوا ايه اللي حصل. لما راحوا شافوا واحدة كانت راكبة عربية وعملت حادثة، بس الجثة شكلها غريب جدا. المحققة استغربت ايه الموتة اللي تعمل الجثة شكل غريب كده. وهي لسه بتفكر الضابط جه وقال لهم الجثة اسمها لورنا، كان عندها 65 سنة، وشغلها كان عبارة عن اللي عندهم يقول انتحاري، بتحاول تساعده ان هو ينتحر فعلا بس بطرق رحيمة. ايوه بتحاول تساعدهم انهم ينتحروا. وقال لهم لقينا في العربية عنوان بيت نفس العنوان البيت اللي لقيناه في قضية لاندرز. المحققة استعجبت ايه قضية لاندرز دي، وسألت المحقق اللي معاها ايه قضية لاندرز، فقال لها دي قضية كانت شغال عليها من سنتين بس ملقاش لها حل والقضية اتقفلت على كده. المهم روحت وعملت سيرش على النت باسم البيت اللي لقيته في العربية اللي فيه العنوان، فلقيت إن القضية دي كانت قضية قتل حصلت، وهي إن واحدة قتلت جوزها وبنتها وانتحرت. فمفهمتش التفاصيل أوي فراحت القسم ومسكت ملف القضية وبدأت تقراه. وبدأنا نشوف صورة لواحدة وجوزها وبنتها، واللي عرفنا اللي قتلت جوزها وبنتها دي هي الست اللي جت في أول مشهد من الفيلم من اليابان من سنتين. وهي بتقرا ملف في القضية فالظابط حذرها وقال لها متحققش في القضية دي. قالت له ليه؟ قال لها آخر واحد عمل كده اتجنن ومروحش البيت من ساعتها، وهنعرف قصة الواحد ده قدام شوية. فمهتمتش بكلامه وراحت البيت ده تشوف حوار ايه. خبطت مرة وسمعت صوت واحدة بتستنجد من جوه، فدخلت تشوف فلقت واحدة ست غريبة وم... ومش مظبوطة كده. وقالت لها ويليام كان بيهتم بيا. فقالت له فين ويليام ده؟ فراحت مسكت ايديها فلقت ايديها متقطعة ومفيش صوابع. فخافت وبدأت تطلع من البيت، بس وهي بتخرج شافت جثة نايمة على الكنبة وكان شكلها غريب. فجريت برا وكلمت الشرطة تيجي، وراحت رايحة عند المحقق تستفسر شوية عن القضية. بس وهي في الطريق بدأت تشوف بنت، ومرة البنت ظهرت قدامها وكانت هتعمل حادثة. فخرجت تشوف البنت ملقتهاش، فقالت يمكن بتخيل. وكلمته راحت للمحقق وقالت له ابعد عن القضية دي، زميلي كان شغال فيها ومبقاش مظبوط. وطبعا هنعرف حوار زميلها ده قدام. المهم بعد كده المخرج جاب فلاش باك لسنة 2004، يعني قبل سنتين، وجاب 2 متجوزين عند دكتور بيكشف على مراته، والدكتور قال لهم إن لو خلفت هتخلف طفل مشوه. فشوفوا بقى هتعملوا ايه، هتعملوا إجهاض ولا هتكملوا في الخلفة؟ طبعا واحد يسألني يقول لي طب ودول ايه لازمتهم في الفيلم؟ اقول لك انا بقى ده جاي يشتري بيت عيلة لاندرز اللي الام قتلت بنتها وجوزها، بس هو ما يعرفش قضية القتل. فلما لقى معروض للبيع قال يشتريه، وراح خبط عشان يشوف البيت بس محدش فتح له والشبح ده ظهر. فراح ينام وتاني يوم راح البيت عشان يشوف، قال يمكن الناس جت فيشتريه. كانت سته قالت له فكك من البيت ده فما اهتمش برضه. بص لقى في وشه البنت دي، قعد يقول لها انا المشتري الجديد، فين اهلك؟ مش بتتكلم. طب فين ابوكي؟ مفيش برضه. وراح بدأ دم ينزل من وشها. راح خدها ودخل البيت ولقاها لوحدها. قال اهتم بيها لحد ما اهلها يجوا. المهم فضل قاعد لحد ما نام وصحي على تليفون مراته وهي بترن وبتقول له انت فين؟ قال لها لسه قاعد مع البنت لحد ما اهلها يجوا. قالت انا فكرت في موضوع الاجهاض وبصراحة لسه ما شفتش ابننا، بس انا حبيته قوي. انا مش هعمل اجهاض. فهو بيكلمها جرس الباب رن، طلع يشوف مين ملقاش حد. دخل البيت فملقاش البنت اللي بيهتم بيها، وسمع صوت جاي من الحمام ولقى حاجة في البانيو قربت منه، وراحت شدت ايده ففلت منها ونزل جري لقى الشبح قدامه فاستخبى. وهو مستخبي التليفون بتاعه بدأ يرن، فالشبح ظهر فجأة وهاجمه وبعدين روح البيت. وبقى غريب مراته عمالة تكلمه وهو مش بيرد عليها، وكان مسك سكينة وراح هجم عليها وقتلها وقتل نفسه. بعدها بسنة في 2005 جت عيلة جديدة تسكن في نفس البيت، واللي كانت العيلة عبارة عن الراجل العجوز ده ومراته المجنونة دي. طبعا الراجل ده اللي محققها لقيت الجثة بتاعته في أول الفيلم.
لما دخلت البيت، والعجوز دي اللي كانت صوابعها مقطعة برضه لقيتها في أول البيت. المهم جه اتصال على لورنا. لورنا دي اللي لقت الجثة بتاعتها في الغابة، بدأت اللي بدأت بيها الفيلم. فاتصل عليها وقال لها عندي واحدة عايزة تنتحر. قالت له قشطة، وقالت له ممكن نستخدم قناع ألغاز وهتنتحر في خلال 4 دقايق ومش هتحس بحاجة، بس بشرط إنها تكون موافقة على الانتحار وتكتب إقرار لها. قال لها ماشي. قالت له طب تعالى وريني اللي عايزة تنتحر دي، وقدم لها العجوزة. فلقت العجوزة بتكلم نفسها وتقول لها أنا عندي صاحبة خيالية. المهم راحت لورنا قالت لجده دي مش في كامل قواها العقلية، ما ينفعش تنتحر ولازم تبقى موافقة. قال لها من فضلك دي بتعاني لازم أرحمها. قالت له مقدرش أعمل كده. قالت له بص، أنا ممكن أقعد معاكم فترة أحاول أعالجها اللي هي فيه. قال لها تمام، وقال لها ده المكان اللي هتنامي فيه وانا هروح اجيب حاجه ناكلها. قالت له هروح انا. وراحت السوبر ماركت. في السوبر ماركت بدأت تشوف حاجات وتتخيل حاجات ويحصل لها حاجات، فقالت لأ كده كتير. فراحت ومروحة، وهي مروحة شافت واحد واقف متنح. فلما طلعت فوق سألت جده، قالت له مين ده؟ قال لها ده ظابط كان بيحقق في قضية قتل في البيت ده قبلنا، ومن ساعتها بقى كده وشخص غريب. وراح رنن على المحقق يجي ياخد زميله، والمحقق زميله بيقوله انت لازم توقف الحاجات اللي انت بتعملها من ساعة قضية القتل وانت بقيت مش مظبوط. والمحقق بيكلمه راح مخرج المسدس وضرب نفسه، بس الضربة جت في بقه مش في دماغه، فلسه عايش يعني. فتاني يوم سمعت أصوات غريبة جاية من أوضة الست العجوزة، راحت تشوف في ايه. لقيت في شبح وقعدت تصرخ. جه ويليام قال لها في ايه؟ قالت له الشبح، بس بصوا ملقوش حاجة. وراحت قالت له بيتكم ده مسكون فيه حاجات غريبة. قال لها أنا كنت فاكر هتيجي تعالجينا باللي بنشوفه. قالت له يعني إيه؟ أنت كمان بتشوف حاجات؟ وقالت له لأ، أنا من بكرة همشي من البيت ده. وفعلا جهزت شنطتها وهتمشي. وهي نازلة لقت الست العجوزة في المطبخ وجنبها جثة جوزها، وهي كانت قاعدة بتقطع في صوابعها. شافت كده صرخت وركبت العربية تهرب من المكان. وهي في العربية شافت شبح وعملت حادثة في الغابة. المهم لما المحققة قررت كل الحوادث دي، قالت تروح عند المحقق اللي كان بيحقق وتحاول تفهم منه أكتر. عرفت إن هو في مستشفى أمراض عقلية، وراحت وقعدت معاه. وقال لها من ساعة ما بدأت في التحقيق ودخلت البيت ده بدأت أشوف هلاوس وأشباح وناس غريبة. انتي كمان دخلتيه صح؟ لازم تحرقي البيت ده عشان تبطلي تشوفيه. وراحت تسمع له التسجيلات القديمة أيام ما كان عاقل، وسمعته وهو بيقول إن زوجة لاندروز اللي قتلت نفسها وجوزها وابنها وكانت عايشة في اليابان في بيت حصل فيه 8 جرائم قتل والبيت ملعون. ولما جت على البيت بتاع أمريكا اتلعن هو كمان. اللعنة جت معاها وأي حد هيدخل البيت هيتلعن. وهي بتسمع التسجيلات بدأت تشوف هي كمان هلاوس وأشباح، وبدأت تسمع صوت جاي من جوه البيت، وبدأت تشوف حاجات غريبة تقفل النور وتشوف حاجات تختفي. وكان الشبح بدأ يطاردها. فدخلت عند ابنها تطمن عليه. فوهي داخلة عند ابنها شافت الشبح عنده برضه. بعدين حست إن بيتهيألها مش حقيقي. بعدين قربت من ابنها وابنها قالها لما بنبقى خايفين بنغمض عينينا ونعد من 1 ل5 والخوف بيروح. قالت له صح. قالت له أنا لازم أروح أحرق البيت. وفعلا خدت ابنها وراحت البيت عشان تحرقه، وخدت معاها بنزين وبدأت ترش البنزين في أول البيت. فبدأت تشوف مدام لوندرز وهي بتقتل جوزها. فطلعت على السلم شوية عشان ترش بنزين تاني، فشافت مدام لاندروز وهي بتحاول تغرق بنتها. ورشت كمان فشافت مدام لاندروز وهي بتقتل نفسها. فبعد ما رشت بنزين وخلصت شافت ابنها في البيت. فجات له قالت له انت بتعمل ايه هنا؟ فقال لها وانت بتحرقي البيت ليه وعايزة تعملي كده ليه؟ فقالت له روح انت العربية وملكش دعوة. انا بعمله انا بعمل ايه؟ فقالت له لما بنبقى خايفين بنعمل ايه؟ فسكت. فقالت له لما بنبقى خايفين بنعمل ايه؟ فسكت. فعرفت ان ده شبح مش ابنها، وبدأت تحرق في البيت وروحت والقصة انتهت. وبعد كام يوم ابنها كان رايح المدرسة، فبتسلم عليه وبتودعه وهو رايح المدرسة وحضنته. وهي بتحضنه شافت ابنها الحقيقي وبيقول لها سلام يا ماما. وراح ماشي وعرفت ان ده شبح. مخلصتش اللعنة ولا حاجة. وبيخلص فيلمنا على كده وبس كده، وبيكون انتهى الملخص. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفك في ملخص جديد. سلام.